السلام عليكم ورحمة الله وبركاته خوتنا، مرحبا بكم معنا toujours من صفحة أثاث ثقة. يشرفني حضوركم معنا خوتنا ويعطيكم الخير وراكم في القلب خوتي. وكما يقول لك اليوم جبنا لكم les modèles تاع tête-à-tête خوتنا، يعني حاجة top ما شاء الله. وكما يقول لك كما على حسب قسطكم خوتنا و les couleurs راكم تشوفوا فيه باش من وارو خوتنا. جبنا لكم tête-à-tête هذا الموديل، تفضلوا معايا. finition ما نحكي لكمش ولا اروع. القاعدة تاعو confortable كيما راكم تشوفوا فيه. la table تاعو بزاف شابه خاوتنا، جاية rond. ال motif تاعو خاوتنا راكم تشوفوا فيه، يعني بزاف شباب، حاجة ما شاء الله. والقاعدة تاعو confortable خاوتنا، يعني حاجة ما شاء الله، très très bien fini، يعني حاجة top قوة خاوتي. وكما يقول لك اثاث ثقة، صحة واتقان خاوتنا. وكما يقول لك مرحبا بكم، ودوك نزيدو نوريكم les couleurs واحد اخرين خاوتنا كيما وعدناكم. يعني شغل جبنا لكم couleur grise بزاف شباب خاوتنا اللي خرج شباب تحفة ما شاء الله خوتي. وكما يقول لك يعني وصفتها لكم قبيلة ومازال نزيدو نفصلها لكم. finition تاعها ما شاء الله très très bien finie خاوتنا. la table تاعها صغيرة كيما راكم تشوفوا فيها خوتي، يعني حاجة ما شاء الله. وقعدوا معنا دوك نزيدو نوريكم couleur واحد اخر خاوتنا. خاوتي جبنا لكم la couleur هذه بزاف شابه كيما شفتوا les couleurs الاخرين، ان شاء الله يكونوا عجبوكم كيما عجبونا حنا خاوتنا. يعني تفضلوا تشوفوا معنا خوتي. finition ما شاء الله، couleur تاعو بزاف باهيه، tissu بزاف شباب خاوتنا، anti-tache. la couleur هذه في الموف خاوتنا بال gris تكاسا، ان شاء الله يخرج ما شاء الله. même هنا خاوتنا يعني نص موف ونص gris خاوتنا. la couleur بزاف شابه كيما يقولوا، surtout finition خاوتنا، اثاث ثقة finition وصحة. والقاعدة confortable ما تحقروهاش خاوتنا، يعني حاجة شابه ما شاء الله. وكما وعدناكم اثاث ثقة toujours كاين جديد، ومازال نزيدو نوريكم couleur واحد اخر خاوتنا. جبنا لكم هاد la couleur يعني rose، la couleur بزاف شابه unie خاوتنا، ما كاسينا لكمش هاد الخطرة، يعني حاجة شابه ما شاء الله، très très bien finie خاوتي. والقاعدة كيما راكم تشوفوا فيها tête-à-tête كيما وصفنا لكم، كيما راكم تشوفوا فيها finition ما شاء الله خاوتنا. القاعدة تاعها مريحه، la table تاعها بزاف شابه خوتي. la couleur ما شاء الله مرفوده شوية على القاعة خوتنا كيما راكم تشوفوا على جال الماء، احنا جزائريين. وكما يقول لك خوتي راكم شفتوا les modèles هذوما، ولا عجبوكم اتصلوا بينا، les j'aime les commentaires، ورانا نزيدو نطوروكم فيهم خوتنا. وكما يقول لك مرحبا بكم في اي وقت بلا بيع وشراء، و les couleurs خوتنا يعني متوفرين وماشي مشكل، ومرحبا بكم في اي وقت خوتي. وكما يقول لك راكم في القلب، سلام. les j'aime les commentaires و les abonnés bien sûr. أحبابنا ومتابعينا الكرام، يشرفنا إعلامكم بأن قاعة عرض محل أثاث الثقة متواجدة فقط على مستوى مدينة القليعة بحي كركوبة بالتحديد أمام مخبر تحاليل الدم، وأي محل خارج مدينة القليعة هو مجرد تقليد، نحن الأصل والباقي تقليد.